بسم الله. ثلاث كلمات نطيب. okay. شنو؟ ما ادري، اسالها اذا تريد. شنو؟ لاني شنو؟ 10 صمون. منو؟ قلت لك مو كلهم اساتذة. لا بس انا الصراحة، بس والله عمي يعني جبت لك اياه، تقول لك هيجي. اي لا انا الصراحة يعني معجب بسعدون. يعني ترك فشي حلو يعني. اي سوى بصمة حلوة. بصمة حلوة وشخصيته تخبل ونجح. واتمنى له كل التوفيق. طبعا تحياتنا لكلهم.